حلقة اليوم spéciale على الاخر، خاطر باش نحكي لكم على تاريخ في الماكلة، محل متوارث اب عن جد. ايه، ماخذها على بابا يعني. على بابا. ايه، الزوز احنا ماخذينها على بابا. اللي مع بابا، احنا نخدموا مع بابا في الخدمة هذه. صحفه اللبلابي ب 70 فرنك، صحن كفتاجي ب 110، والكسكروت ب 80 فرنك، صحن تونسي ب 110. واليوم بحكم حلقتنا على اللبلابي جبت معايا ضيف مميز. ملك اللبلابي. سلام سلام. وبحكم السخانة خلينا كفتاجي نودكم ولا نشهيكم، وهذا كان راينا في الماكلة. بنين بنين بنين. وريتوه السيد هذا عماد ولد الحاج، ربي يبارك له، يقول لك حتى الكسكروت عنده شد spécial. هي الحاجة اللي تخليه تجيك بالذمه العباد اللي كنت. بالنظافة وال qualité، نخدم كان العجول ويشهد عليا ربي. انا ولدي منبه عليه، يخدموا كان ال qualité اللي باش ياكلها هو. ياكلوها نحن، انا ولادي صغار ربيتهم به. تبارك الله. كبروا به، ولادهم تو يكبروا بها من فضل رب، كلهم من فضل رب. والله الحمد لله. واللي يخدم طيب ياخذ طيب. نتصور بعد هذا الكل مش باش نقول لكم انا، لازمكم تجيو تجربوا وحدكم باش تقولوا لي يرحم والديك، والله ملا bon plan، بالنظافه، خدمة طيارة باش وصلت لل niveau هذا، ظاهره على مدار سنوات ومش من فراغ جمله. صحن تونسي نخدموا ماضي 3 متاع الصباح. تكلفة الجملية لصحفة الهرقمة والكفتاجي كانت 17 دينار، وربي يبارك لأي إنسان يخاف ربي ويخدم هكا في وقت توا. ولد الحاج تلقاوه في باب سويقة مقابل الساحة بالضبط كما وضحت لكم، والسلام عليكم.